انا كنبكي حيت فرحانه. الله يجازيك بالخير اخويا الياس المالكي، والله يكثر خيرك والله يرحم لك الوالدين، فرحتينا هاد الليله. يكون عامل live. عرفتو ما يمكنش ما يمكنش، ما تيقوش. انا كنبكي. اول حاجه ناري، شكرا وحق الله، شكرا بزاف اخويا الياس، merci beaucoup. ولا حمزة ولا هذا، شكرا لكم بزاف. الياس والله الا الله يجازيه بالخير، الاخ ديالو تواصل معايا، الحمد لله وشكرا لله، الله يرحم لي الوالدين. عرفتو انا خارجه من ال local وبدا يخوانا وتنقول ناري، تنقول يا ربي، لان tellement الناس كيعيطوا لنا، tellement الناس بزاف تيعيطوا لنا. ودابا هي شوفوا جوج وعيينا، يعني ماشي هي عادي، هي ديال le psychique. الله يرحم لك الوالدين. مهور الحمد لله، المهورين تيتلاقاو. انا نقول لكم الله يسهل عليك، vraiment un grand montant qui va nous aider. ولكن شوفوا في ال local كنقول يا ربي شي معجزه، يا ربي شي معجزه. انا كنبكي حيت فرحانه. الله يجازيك بالخير اخويا الياس المالكي، والله يكثر خيرك والله يرحم لك الوالدين، فرحتينا هاد الليله، فرحتينا هاد الليلة هادي، شكرا لك بزاف بزاف بزاف. والله الا الياس ماكي va faire un don pour l'association، الله يكثر خيره، الله يرحم لك الوالدين. اسمح لي اخويا الياس، راه تنفرمس عليك، ولكن هادشي اللي عطا الله، ما تديش عليا. ولكن بعض المرات ملي تيطلع لي stress ولا تنبكي كنبقى نتعوج بالفرنسي، انا عارفه، ولكن والله العظيم بجميع اللغات كنهضروا اللغة الانسانيه. ولكن الله يرحم لك الوالدين. لي انا خرجت من ال local تنقول يا ربي شي معجزه، يا ربي قربي تسالى لي هادشي، يا ربي يا ربي. شكرا لك بزاف بزاف بزاف، ولاي واحد تيدير الخير، واي واحد تيبغي البلاد، واي واحد قلبه محروق على الناس. شكرا لك بزاف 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 الياس، شكرا بزاف. وانا ما كرهتكش كون كنتي تطلع ليا دابا في ال live، ولكن مع الاسف ما عرفتش انا هذا ديالك شنو هو.